خلّيني أقول لك إن البيت بالنسبة لي هو الأمن والأمان. لو أنا هاحس بالغُربة وسط أهلي وأخواتي وبلدي، هاعيش إزاي؟ أنا شايف إن أنا وحيد وسط صحابي، باروح الكلية وبارجع ما فيش حد أتكلم معاه وما فيش أي حاجة تعبان. وهنا أنت بييجي لك فترة إن أنت لازم تسيب البيت، بس الفكرة عشان تتعلم والّا عشان تسافر والّا تشتغل والّا عشان تهرب من المشاكل والحوارات والقرف. فهنا في فرق مهم جدًا، أنت كنت بتسعى إن أنت تتطور وتوصل لحاجة أنت عاوزها، والّا إن أنت كنت بتهرب من المشاكل؟ لإن في فرق بين الحاجة اللي أنت بتهرب منها والحاجة اللي أنت بتسعى لها. لو أنت بتهرب من حاجة فأنت باصص ورا، فأنت بتجري من حاجة. لو أنت بتجري على حاجة فأنت بتسعى لحاجة أعلى. أنا مش باتكلم عن شخص ومش باتكلم عني، أنا باتكلم في العموم. فالسؤال هنا، أنت لو المشاكل اللي في بيتك أو اللي في حياتك اتحلت، هتفضل والّا لأ؟ بعد كده بقى بييجي لك إن أنت تخاف تسيب البيت، لإن أنت هنا بتطلع من حتة المكان المألوف اللي أنت متعود عليه لمكان مجهول. أنا ما أعرفش أنا هيحصل إيه، هاشتغل والّا هاصرف على نفسي والّا هاحتاج لحد والّا إيه اللي ممكن يحصل لي. زي ما قُلتها قبل كده إن عقلك دايمًا هيخوّفك من أي حاجة غريبة. هو عاوزك في الحتة الأمان، هو عايز يحافظ عليك، مش عاوزك تحارب وتواجه، عاوزك في الحتة الcute كده عشان ما تتعبش، عشان ما تبذلش مجهود.